TPM أفدق زمناوي تجراي ملأت كنولن كلنا كيف في بلاغ ملأتين حج خولد أندالين بقى تنقي كان يخلي زخر إخوانا الماس كل التوعية حانت حرس حانت عوام مثلا بتلاقي أبزوش تخلت عمت زي ما حسيت زبها لا يرأون أنا حمش خفتي إنه يتنانع صح خالدن نفعيلا صح عيال بيدا لي موت طال هذا ثلاثة خون عصرت حمش غنات أرجل ميله قبو مرمرات يا مرمرنا السنة هنا نسبه TPM أفدق زمناوي تجراي هنا يبال كشت عدا أسقدهم قوت هاجر سلام وكأت أبيام درهلاسي مالت تي قدات اللي إيو توكلهم زوني طلع لا زريعك سرو بتلاقي أبزوش تخلت عمت زي ما حسيت زبها لا يرأون أنا على لا قليل استنفاسني ولا دا قليل تفاسي لنا ولا دا أو قارسنا ينزلنا بسرك كاوين أو عبيت وين تنعبيت وين يموت الله عين تمالون أبزوش تخلت غلزي عصرت عمش زي تركب دعنيا نيلت أرجلها ميتة زي بيبكلتي على لا سرو عندنا توكيلي سرو زي بكلت زي تعمين عنا وقدا يخوين زلوا يمانا نتسقامنا كله محساب خوينو سلز هنا كويتي بكلت أفتن إنسان بس حزلوا أو وحاجي زي حد قال زي سو حجروا أو يحسب أو مسئني ستيا تنطريتوين أو مسئن سلستيا تي ناب حرقة زقال عزلوا أنا نموتن زقال عزلوا نسيو TPM أفدق زمناوي تجراي لا الحين بركز زبالات علي نرن كم زلون تودينين طلع لا مسايو ما يقول كي أتبهال بوتانا تفاساسينا أبين الستيا أبين زوعلا بتلاقيكم زحيز هنا له حاجاي أو سلستيا زي بزن كندزن هنا أنت تعرفنا إننا خلص قريبنا لا سرو تنطريت مالتي أجينا عندنا بسخان حسابي بتسونا له قدام كوينا بس هنا صرنا زاد بسخان زاد رخاء تحسب توقعي عم تاكل تحسب سروس الحما نقرنا درجة نزلنا قناتات قلالة نقر سرو نايت عنا حلونا زي ولو قناتات نزلنا بسرو كاب ما يقول تجمير كا كيد ورد نداوشو ساعة نطرا أنتو زقتو إزي بس هاي ورك الزبل سقمكم زلوا يعني بسوري لا زوسنا TPM أفدق زمناوي تجراي شو ما ينقص مرات نور الوثا وشت على سكرم طايم در فلاسي ونا علي بزحوين حجز لأنرن زركان لما خل الميتة خادو خونيات نجمعنا حمش خفتي الميتة نعنع عصرت حمش زغنات أرجل ميتة يولدا ما تعمشان أدي أتموت ولا ترف صاد عبد صاد حنموت لا عيس ترى كريم تنترينا نتارواس قلت جزية معلتين السجرة نقصتين سجرة مش هتستين ملسة قوي ما تعمل حني دمان خيط نمس نعمل حني نخسر يوزح ويزي سرح لنا نمس علن جنيه سرح لكن زقتلن من ما ينفلتنا أنا فلتنا قريل ورد جينا هاو جرس عرسي حسي TPM أفدق زمناوي تجراي وما يساعد برهاني بحال زل هو وشت عاد سقرم أبي عم در فلاسي وردا سيم تريها زمت عطال هذا ثلاثة خوانا مواتي الحمامن يصح خبدن نفعيلا صح صحيح بيلا لموتا كابد حرقونا تمي طيب حسيز ولا ديالن قدم حمامه يفلطن ازي قبات ستيانن لز عويروا توريدن ببيني عويروا توريدن قرويم عشان بزي اتغيدن جن مشتا ليتي مويتري هذا TPM أفدق زمناوي تجراي يقروا مسكري بحال أبيا مدر فلاسي عطال أسران شدشتن ميتن حبيت العنياتاتين كفتي شدشتن ميتن
نحنا من ما ينفلطن بعل ما يا بعلو قبل النامبر أين فلطن بدحر قناتين أورا بزح سموتا استقزي يمصوز عيه ورقي دي يخون لنا نطرطرينا أوروا يمزحص لكفتا واحد TPM أفدق زمناوي تግራይ شمي ناويوم دولتين يبان طابيا مدر فلاسي كشت عدس قدم قوت هاجر سلام بحرشا إنا محدر سيلين زمتا سنن داولا زمتا عينين نوعا دي سنن داولا أكالن يساسل كاو يمتا أي وطن ولا مدحاي تمتنا تحكمنا ين توقع خاب زخون مدحاي تمتنا خاب داقاوي أمتنا نحكمن أيتيعن سنن داولا يمتا قدم كبل حكمنا دامصو يحكمون يوم نورم نايلوم حكمنا جن كيسنا قديفنا يئنا ياونس مشقوا جنزونا خالي نطفئ وين زي وصا كفتي ميتنانا حدا شدش تخنا او تنترف زلاوي غيل سنن داولا خرمت ملو ذاكل ليس عرن داولا اي حويا يلا حدا 34 متى او ما ملأت خنا يبرعنا اي ولدان يهبوا اي ولدان موتات يولدا چرغحو ماي صري ماي اسيناي نبل ماي دما زخونه شنطرو كله ماي كوينو كله دما ورقي حصوي زرزرغن حماق ماي دخون يخون زحمن زلينا إنا نقمت قبو مرمرات يخو مرمرلنا انسسانا إنا نصبه زين الله تني زاوزنيتو زيا حين ما نرى هي قرب أنية سنة عينا تنبع عينا ينبعها هاود ما سيلا بزح نقول مشيتن تكي تقدم شقرا خيفي الزبز يعني هون كنت مدحني توهايو مطعي أوين وأني يسغلو أقول حير ما تدركي أتلو حكمنا أنت زمتس زحاشة زبل من قستن تردينا بولعو خمزة بلع بكاسي زنت الرايناس زخونه مدحاني انتهاونا انتهاو نقبض منقستي اتيو ابفتي بعلو فتمري مرميرو صقمن تزفلطلنا إنا نحسب حجي ماني قدم عيه انجرا خيبلعنا وفيرنا عيه بلعنا انجرا قلطفنا ونين بلعنا كاب اغرابات زبسله زخونه فراتات بلعنا نوعلنا نابزلنا لومي صلاله يتركب بتعمي أصقامي إنه فوق صحي مدقول كفتنا زنبلة تقريصو كاو دمو نيش اللي مسنولا على تنس وركنيا مطيمس نسار حسين نايلمس نحاخلي فيتوريا كو قرصو آتيوم قدفو بايلم كلي أسدي ديم قرصو وين يحدقه كاو تسترف دما بليت مطيم أنا قزاي مسديوك مسدقوسكو بليت آتيوم نايبا هيولو قرصو مسيدوم أو بقى زريا كله بوتانا سنكور كنيا ليت زململنا يا قرب دقورصو لاحلنا هنا ابزد ما منقست تزردانا حيش فيديو فيلم ما حدا دماني نمنتاي عشا ركيو ديلومي مزيوم زباس زلو حدا نجر كوغور خاملم تقرباي جن بزحر بليت اتيوم وسيدوم TPM أفدق زمناوي تግራይ أشوا هايلة أبيا مدر فلاسي وشت عدس قدر زحات إلى زح صحاي نفحها أي بالله ستة يقحها بتتاسيله انتهى كم غانم سري سر حلالين وقع ولا سيلك يقحها سو لا الحسن زلزل يقول أنا حنسى أرماس إلى هنبص إلى تنفي يعني مات بسر نجي بهالنا ما وتأنس بسر يرد أكاي بالله ستة قربة يركب سجاني يركب هاي حامل السيد حنا ملأت كنو لان كلنا كفف في بلاغ ملأتين حج خولد عند لان بقى صنقفنا يخلي زخر اخوانا يموت يبقى حفا طعيم حسيس هي ولد مسر بتقلالو بازيك يحصلو بسر نجي بهالنا نقايدن ستايس نعرفنا مستيبنا ما هو تريت نساستين تمصين صحصيحن بخخ نعصو خدان يلا قال يلا بقى ترخيبك خابون با ترى قودو خيت كامتي خدان كاتلي تحزاز
أو خيرا كيستيا خندي مكرا مسقول عتكا ستيا ورب سعتي لن تستيا يلا على العلو يولا كيستيا أو بلو بلئني بعرايدكم كيف تريكم كندي توقحكم TPM أفدق زمناوي تجراي شمي هلك أفعال خبر يبهن ينور له وطن أيام دفلاسي وشات عبد سجرهم أفتعد بزح إنسانات زحت قلعة لاد عين النبع بقى من خلص خلفلتي على الحمامن اللي حمشة هنا أطل كفتون حد 4 هنا كفتون هنا نحن من نايزي بزح سلا أفضل إحنا زي النمبر بنحنا بنا علنا بزح ساعات قمتنا ينسي زي قدني أبو زح رحني نرو حمام بزح نار نزح يجن تي ماشينات نايك زعت بازي قالوا زي تحدث حد نجارات ناي نايك زعنا زورك زي ما حصل سلزلة بو إلى الزقمتين إحنا TPM أفدق زمناوي تجراي تسعي برهان بحال طبعا من الفلاسي وشات عدس مزهن أطال بزحت مثلا إن قصران كان زي بلانين ببعمتي متى يصحصحين لأن حمثن يصنح تنفحن متى مع الأسرة هنا كفتون حرقينات متى عن كل التوعرة حانت حرس حانتي تعوى مثلا بازيك أصبح الكاز مسألة هم محاري أمر لهم ضوء هنفلت النار خفتهم محار نجا كل حزوي TPM أفدق زمناوي تجراي أبي مل علم زلهم دقفتن فتوتن ميديا حزب تجراي TPM بزاقت إلى زلا لينك تدعمكم نميدياهم بتخلوا ودقفت تجبروا بتحتنا اللابو أبعد نزلهم دما بزعب قطر حساب دقفنا تجبروا بخبر نسوع نتجبروا كل مدى وحجز أقدمنا نمسكن TPM أفدق زمناوي تجراي